نجري نجري. ايوه. نجري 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 نجري. عاد ده اللي نحن دايرينه. يا ما يا جماعه ناس يا احسان، احسان، احسان. التيك توك اقصد. احسان، دقيقه دقيقه يا دينق. نشوفكم. دينق. اي. احسان، داير ناس اتكلم معاك، نزل لي الناس دي كلهم نزلوا لي تحت. لا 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 لا، دي اسياد المنصه ينزلوا كيف؟ لا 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 لا. عشان انا اوريك التفاصيل، عشان اوريك التفاصيل يا دينق. مبسوطين. عشان اوريك التفاصيل نزلوا لي تحت كلهم. ولا لك شنو كده؟ قلت وريني. كلهم رددوا لي. احنا عندنا صور عديل كده. لا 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 لا، وانتوا في حقائق ما عارفينها، انا بوريكم الحاصل شنو. انت نزلناها الناس تحت كلهم، ده متعلقين فوق عندهم شنو هسي؟ لا لا، دي اصحاب المنصه ما بيزول بينزل فين. احنا نص وناس الشجره. خلاص، انت لما تنتهي منهم يزغردوا لك ويقول له حاجه ارفعني. ما مشكله، اقعد استمتع تحت، ما عندنا مشكله، استمتع تحت. الليل الحفله. يا جماعه، يا جماعه، في ناس زعلانه ونحن قلنا الكلام ده. يا جماعه، الشعب الجنوبي كله بالله عليكم يتبرعوا للزول ده بلباسات. اي زول. استاذ اي جنوبي من السودان. في اوغندا، انا في لباسات احسان يجري في اوغندا، اللباسات رخيصه في اوغندا، الرخيصه عندنا في اوغندا. والله ما قصرتي، والله ما قصرتي. يا دينق وإنسان، دينق وإنسان. انا في يونان، في اثينا، انا برسلهم في طياره يجيكم هناك مطار جوبا، انا في والله ما قصرتي، والله ما قصرتي. حقنا ديل بعاد، حقنا ديل بعاد، حقنا ديل قراب. هاي خلي الجوغان دول ما قصروا معاك، اتبرع عليك يا جماعه ونرسل ابو رحب، لانه انا عارف ابو رحب حيستقبل في المطار عليه. يا ابو رحب استر ما نفضحنا، مهما كان هو سوداني زيك والبلد. يا الاخ اني، انا اخوك برضو موجود في مدينه لاريسا في يونان برضو. لا لا لا. يا سلام يا زول المفترس بلباسات. زول هنلبسه عشان ما ينسى الجنوبين تاني والكرمه بتاع الجنوبين، هو بيشتمنا بالضبط. لكن عشان يعرف ان احنا كريمين، عشان يعرف ان احنا مهما كان. ولا جنوبيين براهم والله، ولا جنوبيين براهم. لا لا لا، غير بيقولوا لبسوا لباسات كعب بنلبسك. ولا جنوبيين، بس يخلي الردم حق الناس، يخلي ردم الناس، ما جنوبيين براهم، الناس كلها بس سودانيين، يخلي ردمهم. حقيقه حقيقه حقيقه. الناس كلها. مهما كان يا جماعه هو بلدنا، مهما كان نتذكر انه هو سوداني، مهما كان نتذكر انه اسمه في الاخر بيربطنا به السودان. لا نشارك كلنا نحن من هنا. لازم نصر جعلته جعلت العبد يا زول. هيا ابو مسلم تعال. أيوة. حيا حبابك يا ابو مسلم، تعال اسمع الخبر. نصر كيف ابو ساره المفترس ما مسكوه يا ابو مسلم؟ مسكوه الليل الصباح السجن. يا جماعه. قاعد فيه في السليمانيه هناك في السعوديه. هاتوا الشمار، الشمار سريع عشان احنا قدامنا كركديه عشان نضربها. والله يا ابو مسلم قبضوه، قال لك نايم طره. ولباسه مكتوت. مسلم، انا قلت لهم يستر اللي يستر، يستر، يسترنا نحن كلنا، يستر الاخوات السودانيات، يستر الجنوبيين كلنا. دي حقيقة والله ما ممكن، لازم يشتري له لباسات. ابو مسلم، انت متبرع بكم لباسات؟ لا، ابو مسلم ما بيقصر معاه، والله انا عارفه راجل، والله ما بيقصر معاه. إيه لباسات. انا عارف ما تقصروا معاه. هو ما بيستر الناس، هو ما بيستر الناس، لكن احنا بنستره لانه راجل سوداني. لازم في الاخر اخونا يا ابو مسلم، في الاخر احنا سودانيين زي بعض، ما ممكن نخلي كده، لازم نستر جعبته. والله كمان الواجب ده اسمع، اقول له جردل بتاع دكوة. الواجب ده واجبك انت يا دينج، لانه انت ما الشايفها. بقصر معاه انا نهائيا، ما بقصر معاه. عمتين قاعده هناك، قالت بتشتري له ستة دستة. عمتين استقبلوا في المطار وعلي- ست لباسات، وعلي ما قصر، حيرسل لهم من برا من دول. اخونا for شنو؟ يا دينج، قرنا حولوا له جردل بتاع دكوة. for most ده قاعد يرسل له برضه لباسات من اليونان. طيب. عديل كده. ادوني التفاصيل، حصل شنو؟ انا ما عرفت حاجه لسه. ها، طبعا نحكي لك انا دي يا زول. الزول ده بس الزول ده كان طبعا نايم له في الحديقه وفي عربيته دي يومين، عنده واحد صاحبه حن عليه وليه كفوت ولا مسك يوم اسود واحمر ملون، قال لا المفترس يا اخوي حلقوه يعني مع الفريق. تعال نوم معايا الليله. عليك الله، بس قال لي تعال نوم يوم واحد في تفضل. بيتي. تفضل حبيبتي، انا والله قال له تعال كده نوم الليله دي من نوم العربيه ونوم الحدايا مع حار يا اخوي، احنا السودانيين في بعض. هزول يا لك الكفو، يقول لك الناس اللي خبطوا لك الباب ده قلعوا الباب قلع، قريت اللي دقوا الباب قلعوا الباب، يقول لك الزول نايم في المرتبه تحت في الوطا، ودنج بس ما تقول. نايم طرة على بطنه، واللي بيحير يا ابو مسلم يعني القدم، يعني انا اللباسات دي بعرفها، بتتقدم من قدام، بتتقدم كيف؟ تتقدم في الجعبه؟ بس اشرحوا لي يا جماعه، يا اخي معقوله؟ والله قال لك اصحابك اي حد من ساعتين العساكر. عليكم الله بس نلبسوا عراقي. قالوا لي لا لا لازم نوديه السعودية. قال يشرب المويه حاجة. ساقوه بحاله ده، يعني رفعوه بحاله ده. حنزل ده والله رسل لي الصور، انا بس ما اقدر ارفعها. نحن يعني عرض راجل ما بنعمله، ما ممكن نفضح راجل والله يا مسلم، نحن رجال ما بنفضح راجل. هاي لا لا، عشان نرفع صور. انتوا ابقوا احسن منه. انا ابقى احسن منهم نرفعها والله بنرفعها. لكن يا اخي الناس يقعدوا يحنسوا، وكمان الضابط السعودي قال لنا والله كده يضرب على نفسه. الضابط السعودي بيحب الحياة دي، قال لنا لا. بلبسوا انا بلبسوا لباسات هنا والله ما هو زي بلدك من الهوا بتقصري. انا قاعد جنب المينا هنا بلبسوا لباسات وباكلوا سمك بورسلان بعدين نسفره. والله ما قصرت. لا انت انت كله ما جاك الباقي خلي لي ابو الرحم بيظبط اموره. ما خلي لي ابو رحم. صار زمان بتقول منتظر عندها ناس هناك، لكن عليك الله علينا بس نلبسه لو سمحت، بس نلبس اللباسات دي، نحن ما دارين اكثر من كده. ممكن اقول حاجة؟ يلا عيني يا عمتي نوريكي حاجة، السمك ده وفروه شوربة لانه الدكتور ده حيحملوه حيولدوه. ايوه يكون اول ظاهره في التاريخ انه الراجل حملوه ولدوه. لو على شوربة سمك وشوربه ضان. والله لكن الحاجة اللي بتجي للمسلم ده عجباني. هسه انت اسمع كلامي يا زول بيرحلوا. انا من قبل جاي تعرف ابو مسلم، انا بوزع ابو رعد يعني في الميديا دي، ما هو غلط في الاخر نحن اخوان اولاد بلد واحد. السلطات السعودية الا قاعد عمي هناك وتلبس. لا لا لو سمحت، انت عارف يا ابو مسلم المشكلة قريت لو كان المفترس ده حيكون اول راجل حمل ولد، ما اعرف حيعملوها كيف، لكن انا سامعه كده قالوا لازم يحملوه يولدوه. بالغت يا ساره، بالغت يا ساره يا اخي، بلغي له وقول له يا اسمع انا الليلة جاي اقرصك شوية، البس لباس كويس. ايوه خليها يلبس لباس كويس. والله فضح سمعتنا ولا فضحنا لين كل السودانيين، ما فضحنا صراحة والله فضحنا والله يا اخي. دولتين دولتين السعوديين يقولوا قاعد نقبض الناس ما عندهم لباسات. يا اخي نحن دولتين قويين زي ده يجيبوا لنا زول مقبوض باللباس. اسمع، ازول المعاه سوداني، ازول المعاه سوداني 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 هسه قاعد في اللايف قاعد يقول لي عليك الله بيكتب عليك احنا يا اخي وده شمال بفوز. لقينا موضوع زي ده والله انا سوق اسبوع، والله موضوع المفتري ده سوق اسبوع لقدام شهر عليه شهر. شنو يا ابو مسلم؟ انا غير احسان دي ما انا بدين نحن فرغنا تستقبلوا في المطار وتلبسوا لباسات. انا يا عم دي اللباسات دي خلتها في رقبتي. يعني لوم ولا لوم ران ناو اجي دام اجي قايلات اجي قايلات فيسبوك يقول بلا قال قاعدين قدام كده دام وجري كجني هنا جوال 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 تقرا لي. اجوال معناها لباس يا جماعة، اجوال معناها لباس. هذا الباقي ترجع والله يا شباب، يا شباب انا ماشي منكم، عندي جماعة كده ما بيحبوا الزول ما تدونا الشمال ويجيكم. يا تمام سريع عليك الله، سريع بسرعة يا مسلم وما عليك يا أمك. يا بط أمو قبضنا بيد بيد وارد كنا ريب ريب وارد. قال له تعال انت كده صعوبة. والله قال لك الضابط السعودي يا عم بديك يعالج فيهم عليك الله ما ترفعوا كده كل الله لازم تصل الجسم. لازم يشوفوا باقي الاخوان باقي والوش فوق احمر. قال الزول ده قاعد يعمل كريم ولا شنو؟ لا حول الله لا. الزول طلع عنده كريمات بعد. العرب شنو؟ عمل قال العرب قاعد يمثلوا قال جوجر كده جوجر كوما قدون يتولدوا. يعني لو بقى مسكين ومؤدب كيف؟ عينو كيف قاعد على قلب؟ انا مين اللي قاعد كيف؟ شوفوا الصورة كيف؟ انا بقى مسكين كيف؟ مسكين شديد. عينو قاعد على طلع اللي قاعد لا يا حبيبي. سوى الطهور يعني. لا جلابية بتاع ينطرون. ايوه هاي يا ديك مفتري زي ما بقول كماشي صح؟ كمان. ها؟ المفترس قبض الليلة نايم اول شيء طره. لا حول الله. على بطنه، واللي يحيرك، شوف اللي يحيرك، الناس دي كلها معروف اللباس بينشرب من، صح ولا ما صح؟ ما كنا شباب نحن. اللباس جايبين مشروب كله من الجعبه، كيف؟ بس اللباس من الجعبه ليه؟ يا دين اسمع، مفترس طالع نياو ما جايبين خبر هنا. لا اله. هسه عم تتبرع عبد الله 6 دسه دي لباسات وقوته نصلي ما بيشرط. عم في واني وبيتر جايبين له لباسات اللي من اليونان. الله يستاهل يستاهل. له برضه لباسات ثانية من يوغندا، وانا احسان نمر، وانا احسان ودنجر مرسل له لباسات من كينيا. يا جماعة شيلوا لابو رحب ينتظروا في المطار ويستر لنا جعبته، محمد يستر لنا جعبته مهما كان ده اخونا والله، والبلد ما نرضى فيه. هاي نصر جعبته. جايبين جايبين الليلة انا برسل هواتيها باللباسات. والله ما قصرت، لازم النصيحة. ما قصرت يا عمتي. شكرا يا بودا. ما قصرت يا عمتي، ما قصرت. ما قصرت والله. جايبين على من اليونان عندي عزه. والله ما قصرت معاهم. لا لا. اديداس هو الاصلي، اديداس. تعرف يا اديداس هو الاصلي ده نجيبه. احسان. هاي مفترض اول حاجة خليه يحطوه في طشت يختبروه، يحطوه في طشت يكب عليه مويه يختبروه. انا قلت كده، انا قلت الكلام ده لان نحن عارفين الزول البطولة يعني. هسه انا ده لو قبضوا ذاته وبيجي لي عندي ظروف ولباسي مشروط معروف بيكون مشروط جديد. ايش معنى الشرطة هنا؟ يا جماعة ده صاحب المفترس، ده صاحب المفترس هنجيب لنا الشباب كده نمرد لهم كده. كويس. جديد عدل لنا شباب ده ما شمار، لكن ده شمار المزاج. مثلا شماتة قاعد يشمت في الناس ولقى الناس الشمتانين فيه. والله يا الليلة ده الناس الشمتانين فيه. يا اخي قلت لك في المناسبة قال يا رسول انا شغال في ترى اي زول داير صورة قال الناس خليه يدق لي كان نطلع له. عندي معلومة، عندي لابتوب كبير، لابتوب بتاع موق بتاع واسع يعني موق وطالع برا. اها اللابتوب بتاع واسي حاليا ده صاحبه ده قاعد يدق لي دنجا اللي هو المفترس ده ما اظن. بس معلش، بس انا بس داير كده وممكن نتدمى تاني في الايام الجاية. تمام شكرا. إحسان مرة وده كان معنا الفيديو ده. إحسان مرة وده معنا ده في اللايف يوم المفترس قاعد يشتمنا ده، ما عاد شير له الفيديو ده لك هذا. الفيديو ده انا ما لقيته الا هسي ده يا عمته. بعدين شفت الرسالة هذا. انا برسل لك والله العظيم، شفت اقول لك تشوفي الشيطان ما تشوفي حاجاته دي الحبيب. انا بشوفه شوف كان تاني يطلع. ما تجيبوا كاميرا. لا لا لا، بس المشكلة انه هو الزول لسانه طويل، انت عارفه، عشان كده انا احسان يستروا لي شنو قال ستر ناس كده يشتم بناس. يا متى قاعد يقول انا اخلف تقول اقعد امه ده قطعوه وحمروا له. لا لا يا جماعة شيروا الله شيروا. وبعدين ايه بيفتن الناس فتان. انا قلت يا اخي قلت لك جايب لك ناس مشترك وناس الجيش الدعامه ده ومشترك وجاي لما فتان ساكت فتان، والناس عاين وفلانة عملت كيف وفلانة. والله بعدين شفت الدكتور لايف ده بكره لا دينا ما ننوم الليلة. قعدت شهر كامل هو ذاته هسه على ذلك. تفتكر هسه كم مرة؟ لا كان بطارية نزل بس. طبعا صاحب المفترس قاعد يقول انه قاعدين يحاولوا يطلعوه بضمانه. قولي هسه مثلا موضوع الضمانة ده نجح وقدروا يطلعوه بضمانه، هسه المفترس ده بيقدر يفتح live ثاني؟ انا والله العظيم لو في محله كنت بحسب في التيك توك الوداني السجن ده ويمن هنا مشروط. لا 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 خلاص يعملوها يخلى يدقوا له خروج بدون عوده ثاني، ولا يشوف سوريا بعينه ولا يشوف جابات ثاني يفتحوه هناك. ما بس بيسووه بيودوه اصلا مرحلين. ريح الناس ذاته. طبعا الشمار كعب شديد. اي لا لا في حاجة واحد شفتها. ابشر ابشر، هو قبض ابشر، نقول ابشر بس نينا ما عندنا مشكلة. ابشر ابشر. اي والله العظيم انا غايته عجبني شديد. ده اليوم الدايرينه ليك يا المفترس، مبروك عليك يا المفترس. انا ما بعرف اغني والله، اكتر حاجة ندمت عليها في حياتي إن انا كنت بظهر ده اكتر شيء ندمت عليه. انا مفترس والله نهايته شيء يا ما تضحككم انتم مساكين ديل يا ربنا وقعوا ذاته. كده دقيقة شغال فيكم 6 سنة حاجة موضوع الانتاج جدده من جديد تاني. عليك الله المفترس يوم واحد يا جماعة شفتوه عامل صوره اللي تاني خدي تاني 6 سنة المفترس يا في عربيته شغال في اعراض الناس ما عنده بيت بري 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 يا يا ده وين مشكلتك هنا تاني بقى مسك لك برنامج بتاع ايمان شريف. ها يا ماسكه منافسه كده لما الانتاج جاب الصور ديل شينين يا جماعة، انا ما بقدر اخد اقول لكم. شفت يا عمتي الزول ده ما خلى الزول هنا في المنصة دي ما اتكلم فيه، هو مفكر انه كل الناس اللي هو بيقدر يتكلم فيهم ما يا والله في العربية في ناس رحمه والنور. يقول عربية شيء ده عنده عربية وين؟ هو المفترس ما اقول لكم حاجة، المفترس طبعا هو ما عنده بيت، دي الحاجة اللي لازم لقيته كده في الرواكيب كده كان عمل live فيه نظام خيمة كده ما لا سوى دلومه كده ما قادر ذاته يعني ما عنده بيت كهرباء. هاي البيت تلقاه وين حليل، والبيت ما ولا بقى حق اللباس يا جماعة غلبوا يكون عنده بيت، تفتكروا من عقلكم كده زول اللباس ما يقدر يجيبه يكون عنده بيت كيف؟ خليه يورينا، خليه يورينا بس بعدين نقول ايه يعني، ولسانه طويل كده ليه؟ وعربية ده عنده حق يكون ده يا اخي. يا عمتي لا تاخرناه في راسه خلاص عمل وشه زي جنى الطهور. واي والله العظيم واي انا دي ايوه حنيت عليه بس كل زول شالوا له باص ومفروض احنا النسوان ديل بتكون شينة في حقنا. شنو قاعدين اسمع اكو كان جاي زول قاعد في السعودية والباص مشروط ده عيب شديد عيب شديد يا عم. ما هو انت عارف الزول لما يكون شغال وراعي الفترة دي كلها مرات عشان يمشي يشتري لباسات ياخذ زمن، بياخذ زمن مرات. والمفترس ذاته كلهم مرة قاعدين يطردوه من الشغل لانه لسانه طويل، عرفتوا؟ حقيقة حقيقة اي والله مرات قاعدين يطردوه كلها دايرين الناس. والله حاجة مؤسفة يعني يا اخوي يعني. بعدين هو داير اقول لك حاجة، زول انت زول قاعد في السعودية ومعقول انت قاعد في السعودية زول معروف في الميديا تنوم مع اللوز مقدود، معقول يمسكوه باللوز مشروط؟ ده ما عيب. الزول ده يا جماعة الزول ده هيرجعوا السودان، هيرجعوا السودان. خلي ابو رابي يلقاه هناك. ابو رابي العربية ابو رابي ابو رابي ده ما جاي منه بالطيران يا دي جوة بالبحر بالبحر. يا حليلك يا مطار كده بابور 8 ساعة يجي يوفر يجيبوا له حق يجيب تذكرة بابور. السفارة قالت ما عندها قروش تذكرة. فضحت سمعتنا يا عمتي. انا عارف ما بتقصري معاه بس عليك ما ينفعنا. نين نجيب له لباس جديد كارت، نين ما نجيب له اديداس لباس اديداس لو كان اصلي لك نجيبه له. ايوه عشان يعرف انه جنوب السودان شعب كريم كويس ونستر جعبتك، عشان يعرف انه الجنوبيين مهما كانوا جعبتك ما بخلوها لك برا، نستر جعبتك. وكمان جايبين لهم لباسات الا من اوروبا والله عزه اهله كل قبيلته كلها ما في زول عزوز النوع الاصلي. نحن الجنوبيين دول اصلا قلبنا ابيض، نحن الجنوبيين طيبين، تغلط فينا تشتم فينا ما مشكلة، برضه بنستر جعبتك في الاخر. بلدنا في الاخر سوداني زينا. والله ما انا خليك ترجع السودان جعبتك برا والله ما بنعملها، ما بنرضي نخطي له طوالي نهائيا، نخطي له جعبته طوالي. ما عندنا مشكلة. انا يا اخوي ده ما قصر معك والله، جاب لك اللباسات النوع الخام ماركة. تعرف اللباس بكم المفترس.